شايفين البحر باخره قبرص، قسما بالله العظيم اذا ما بتعترفوا لخلي عواكي يوصل لقبرص وابعثكم على التحقيق بعد. سيدي نحن معترفين، ما انكرنا. معترفين؟ يا هم لالي يا هم لالي، ولك ما دام هم معترفين هذول ما هم مشبوهين، هذول متهمين. يا سيدي كلياتهم اعترفوا بانهم مشترين سردين. ولك شو دخل السردين ولا؟ انت مع مين قاعد تحقق؟ على مين بتدور؟ لك عم ادور على اللي نقط زيت. يا هم لالي يا هم لالي، زيت وسردين ها؟ ولك شو دخل الزيت والسردين بالمناشير؟ يا سيدي اخر واحد كان معه المنشور فاتح عليه علبة سردين منقطة بالزيت. وين الورقة هاي ها؟ وينها؟ هذه؟ هاي؟ لا سيدي لا سيدي، ما هي الورقة. ليك هذه هي الورقة. هات شوف. والاستبدال من شروط الانتجاج. ولك هاي مثل هاي كلها مناشير، شو أكثر من ورقة يعني؟ سيدي هيدي وراء صالح. ولك نفس الشيء يا طشم، من وين جبتن ها؟ من عند صالح يا سيدي. ومين صالح؟ الأمين العام تبعهم؟ صاحب الدكان يا سيدي. سكر بوزك أنت ولك. حاضر سيدي. روح روح انقبر دليني عليه. يلا فوتوا لجوا، فوتوا لجوا، روحوا. ولك وين بدي فوتوا جوا؟ وين بدي فوتوا جوا؟ ولك بدك تفضحنا انت؟ ولك انت من سلك انت، التهمه سردين ومعتقل لي نص الضيعه. فوتوا عمو فوتوا، كل واحد على بيته، يلا الله معه. يلا كل واحد على بيته، يلا يلا بيوصونا. لا والله سيدي انا ما قريتها. وهذول منين جايبينها؟ مين جاب لك اياها لعاد؟ سيدي من سنتين برق واحد ضيعه واجى عمل تلفون من عندي ونسي هالظرف، قمت تركته قلت بركي بيرجع، اما رجع قمت صرت اكتب على قفاهم ولف فيهم غضامي وبزر. يا هم لالي يا هم لالي، ولك ما بتخاف من الله تطبين قدامه وبزر. وين الظرف تشوفها؟ اعطيني اياه. ليكو سيدي. اقضب. ايوه، طبائع الاستبداد عبد الرحمن الكواكبي، مكتوب اسمه لعاد. عجاج برهان. مو سيدي. ولك علامك مثل الثور الهايج ولا؟ ايه اسمع، بتروح بتجيب لي هذا اللي اسمه شو اسمه؟ شو كان اسمه؟ كواكبي سيدي. هذا اللي اسمه كواكبي، تنكش لي اياه من تحت طقاطيق الارض، يلا نروح نشوف. طب سيدي. ولك ايه للبغل صاير. كواكبي ها؟ قال شو؟ قال متخبي تحت شجرة وحاطط لي عرقين خضر، قال إشان شو تمويه، قال الله على قلبي، واجي لك انط لك عليه وادق بخوانيق واقول له مرحبا يا شجرة الزيتون. يا عيني شرف سيدنا. شو الصوت هذا؟ ما بعرف والله يا سيدي. يا حسون حسون تيروني يا سيدي. ما قلت لي شو هالاصوات اللي طالع برا؟ ما الاستاذ عجاج ورفقاته عم يحققوا مع المشبوهين. انا مشبوهين ولك؟ ملاقول الكواكبي. شو قلت؟ ملاقول الكواكبي. ما سمعت، شو قلت؟ ملاقول الكواكبي. جيب لي اياه لشوف، جيب لي اياه. لمين؟ للكواكبي. لمين؟ للكواكبي. ما سمعت. ولك انقلع ولك. حاضر. شفت؟ شفت شلون التحقيق؟ اتعلم، اتعلم يا طشم، يا هم لالي يا هم لالي، داير لي والله نكتة زيت وعلبة سردين وطون وتارك لي الموضوع الأساسي.